جول. تخيلوا معاي فيديو خالي من المؤثرات الصوتية، شلون راح يكون؟ أكيد ما في روح. وعلشان نختار مؤثرات صوتية لازم يكون عندنا مكتبة عشان نختار. يبيكم اليوم موقع غني بالمؤثرات الصوتية المجانية ونقدر نستخدمها في أي مشروع. موقع ميكس كيت. ندخل على الموقع ونبحث عن الصوت وراح يعطينا مجموعة من الخيارات ونقدر نختار منها وننزلها وبس.